هاي مش كنت قايم بايم وبغوله تنينا زبي مش كيفكم انتوما كنت كي هما وشبيكه فطومه حبني نغتصبك والله لا حشومه بابك بوليسي وتسك الحكومة تيتشي على مور طابس ولا دور اسلام دوتر ولا فيرتي تاع الحومه بعتوك على راسك نكتي في الرافة ما درتيش الكاسك سخنتي من اللورة نكبرولك في الدورة عبالي مش خاص عند فينا صح منيك في راسك قحبة خير منك وتحكي عالزنقة كي الطفلة المطلقة مش من ندوات رجلة في اللايف وتسبوا في الدرجة.